السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه جديدة وفيديو جديده. البنات، la vidéo اللي من قبل ما لحقتش عدد كبير من المشاهدات. ماذا بيا تبارطاجوا les vidéos ديالي وتوروهم لصحاباتكم ولا même ليماكم ولا لخوتكم ولا وريلهم les vidéos ديالي، وان شاء الله يعجبوكم. هذه هي البدايه، وان شاء الله ربي يوفقني ويوفقكم كامل ان شاء الله. واي وحده راهي دير في مشروع ديالها ولا راهي تخدم ولا راهي تعيا على ال projet ديالها، ربي يقدرها ويوفقها ان شاء الله ودير واش راهي حابة ان شاء الله. وهنا نقول لكم ارواحوا نبداو la recette كيف كيف. الحاجة الاولى، كما شفتوا، جبت حبه طوماطيش كانت صغيره، جبت حبه طرشي وحبه فلفل حار، donc قطعتهم كامل des carrés هكذا صغار باش يجوني في les brochettes. Alors هنايا نسيت البصل، انا في الاول ما قطعتوش، mais après زدت البصل معاهم. ما نقدروش نديرو شوا بلا البصل هكذا. هاد les brochettes حيجوكم ساهلين، غير في ال four برك ديروهم، والدجاج كيما على بالكم بلي يطيب بالخف، donc يا ربي نص ساعه، 40 minutes maximum، 40 دقيقة ولا نص ساعة maximum كان طاب الدجاج ديالي، و même الخضرة اللي درتها معاه كانت طابت. Donc البنات، la recette هذه بزاف سهله، على وقفه برك توجدوها. انا واحد الساعة هكذا كان طاب كلش، الروز كان طاب و même الدجاج ديالي كان طاب. كيما قلت لكم، الدجاج يطيب بالخف، ما حاش يديركم كامل بزاف وقت، ديروه برك في ال four وطيبوه. هنا انا كانت عندي شوية كبده تاع الدجاج ثاني، زدت درتها معاهم اضافه. انا ما نحبش الكبده، mais ماما بابا واختي ياكلوا الكبده، donc درتها لهم ليهم، voilà. وهنا جبت تاني صدر تاع الدجاج، نص صدر يعني، جبت نص صدر تاع الدجاج قطعته هكذا des morceaux صغار، des carrés كيف كيف، باش يجوني في les brochettes ديالي. وكيما راكم تشوفوا، ما درتهمش خشان بزاف وماشي رقاق بزاف تاني، parce que علاش؟ ال four يشرب الدجاج، شغل يولي لكم شوية صغار، فهمتوني؟ Donc de préférence ديروه شوية كبير كيما قطعته انا هنا. Après دوك تشوفوا كي طاب كيفاش ولا، يعني ولا normal عادي جدا. كما كنت تشوفوا، كي كملت قطعت كامل الدجاج ديالي، حطيته في récipient. Même كنت وجدت تاني من قبل، قلت لكم هذاك الفلفل وكذا، حطيتهم كامل كيف كيف وبديت ندير لهم les épices ديالهم، voilà. Donc الحاجة الاولى ندير الملح، لازم الملح، نبداو بالملح. Donc درت لهم كامل الملح، درت فلفل كحل، درت لهم تاني شوية كمون، ودرت كركم وراس الحانوت. هذا ما كان، غير هاد les épices برك، وجا بزاف بنين. يعني ما حبيتش نخلط بزاف باش النكهة ما تتبدلش، voilà. هذه هي. Donc درتهم كامل، زدت تاني شوية زيت عليهم باش ما يجيش ناشف، و même كي درتهم في ال plat دوك تشوفوا درت لها من الفوق تاني شوية زيت زيتون باش ما يجينيش ناشف ويجيني مشمخ. وكي تاكلوا كامل كيف كيف الروز مع الدجاج والخضره هذيك اللي درتها، راح تحسوا بمذاق بزاف بنين، وننصحكم باش تجربوه. ما تنسوش تدعموني ب like و commentaire يكون شباب، يطلع لي ال moral باش نكمل في هاد الفيديوهات، parce que كيما قلت لكم انا نحب هاد الطياب وكذا، هذه هي الهواية ديالي، نحبها بزاف. Donc دعموني باش نكمل فيها، voilà. وانا نكمل غير بتشجيعكم نتوما. وكما كنت قلت لكم في الفيديو اللي فاتت، اروحوا انستغرام، اللي حبت تقصر معايا ولا كش ما تحب عندها اضافه ولا جيت عندي الانستغرام Baking with هيرلا ولا la cuisine de لميا تاني، تجي عندي وراح نجاوبكم كامل. انا على بالي بلي البداية صعيبة شوية، donc لازم تشجعوني نتوما، بكم نتوما اللي نطلع. Donc شجعوني وخليوا لي رايكم في التعليقات و les j'aime ديالكم و même ال partage ديالكم، بارطاجيو مع صحاباتكم ومع مواليكم تاني. Donc هنا خلطتهم كامل، خلطت الدجاج هذاك وحده، خلطت même الخضرة هذيك خلطها وحدها، وزدت خلطت تاني ديك الكبده وحدها. كل حاجة درتها وحدها، ما حبيتش نخلطهم كامل كيف كيف. Sinon اللي ما يحبش يعيا بزاف كيما نقولوا، يخلطهم كامل كيف كيف، ماشي مشكل، يعني ما حش تلقاو problème ولا، parce que كون رايحين ترفدوا بالحاجة وتعمروا les brochettes ديالكم ما حاش يقلقكم برك. انا كنت حابة هكذا باش يبانوا bien، و même ليكم نتوما باش تشوفوا bien واش درت، خير ملي يكون مخلط. Donc بديت هنايا نعمر في les brochettes ديالي، درت دجاج، après درت طوماطيش، زدت درت دجاج ودرت فلفل حار والطرشي، زدت دجاج، وكملت هكذا كامل les brochettes ديالي. وتقدروا يكون هذا اختياري، اللي يحب يدير باللحم ولا اللي يحب يدير مرقاز ولا ديروا واش تحبوا، voilà. Donc انا هنا حتى بديت ندير باش شفت، حسيت بلي حاجة راهي خاصني، باش تفكرت بلي البصل كان خاصني. Donc الاولانية درت هكذايا بلا البصل، mais لي موراها درت فيهم البصل، voilà. Donc انا pour moi هكذا الشوا ولا لازم له بصل. هنا سرعت لكم الفيديو شوية باش ما تكرهوش. Voilà، donc شوفوا les brochettes كيفاش جاو شابين. Voilà، كيما راكم تشوفوا. وهنا جبت سنيوه اللي تدخل لل four، درت عليها papier cuisson، bien sûr ديروا papier cuisson، وفوقها حطيت هذوك les brochettes كامل، ستفتهم كامل من الفوق، وكما قلت لكم درت لهم الفوق زيت زيتون باش ما يجينيش ناشف. Voilà، وهنا كي درتهم في ال four يطيبوا، جيت درت الروز. كيما على بالكم الروز يطيب بالخف، ما حش يدي كامل الوقت. Donc درت حبيبه بصل صغيره، درت عليها شوية زيت وخليتها تتقلى مليح حتى خدات هذيك la couleur dorée. من جهة واحدة اخرى جبت الروز، كيما كنتو جبت كيله، جبت الطبسي كيما هذا تاع شوربه، درت فيه كيله تاع الروز على حساب افراد العائله، كل واحد يدير قيس افراد العائلة ديالو. Voilà، donc درت هكذا الروز، après شمختو بالماء، غسلت الروز هذاك bien. مور ما غسلتو bien درتو يقطر، خلوه يقطر le temps اللي البصل ديالكم اللي درتوه يكون تحمر. وهنا كما كنتو تشوفوا البصل راهو تحمر، يعني طاب تاني. درت عليه هذاك الروز، ديروه وخلطوه هكذا، ديروه وخلطوه، ودرت عليه les épices. هنا في الاول درت direct les épices، درت ملح، فلفل كحل، درت قرفه تاني وشوية راس الحانوت، ولازم نديرو الكركم، الكركم هو الصح. Donc درت وخلط كامل les épices والقرفه bien sûr، درت لهم تاني عود تاع قرفه. خلطوها مليح حتى تتبدل la couleur ديالها، la couleur هذيك تاع الروز حتى تتبدل، شغل تحسوها بلي راهو يطيب، فهمتوني؟ كيما قلت لكم خلطت القدرة ديالي bien، خلطت الروز هذاك bien باش les épices هذوك يدخلوه كامل الحبيبات تاع الروز، وزدت قرفه عود. كيما قلت لكم القرفه عود لازم باش تمد لكم هذيك النكهة تاع في الروز، فهمتوني؟ تمد لكم نكهة بزاف بنينه في الروز. وهنا انا كي نمرق ب3 كيلات تاع الماء. شوفوا، ندير كيله روز بسمتي، درت روز بسمتي، درت كيله ودرت عليها 3 كيلات تاع الماء، هكذا يطيب لي سوا. انا ما نحبش كي يكون شوية ماشي طايب ولا، نحب يكون طايب bien. Donc شوفوا، خليته على نار متوسطه حتى طاب وشرب الماء ديالو كامل. كي لقيته ولا هكذا نقصت له كامل النار وخليته قسم يكمل يشرب هذاك الماء ديالو. Voilà، وطفيت عليه، طفيت عليه قبل ما يطيب الدجاج باش تشوفوا بلي الروز يطيب صح تمتم. Donc هنايا سربيتو في الطبسي كيما هذا، جبت هذوك les brochettes اللي كانوا طابو حطيتهم من الفوق تاني وقدمتهم. كيما راكم تشوفوا جا بزاف بنين وبزاف يشهي، ننصحكم باش ديروه. Voilà، donc ما تنساوش تتابعوني وتخلوا لي رايكم في les commentaires وديروا لي j'aime و بارطاجيو la vidéo لصحاباتكم. Bye bye، à la prochaine vidéo ان شاء الله.